انت تقول لي كاين الله والقران يديروه داخل الروقاره، كيف كاين الله؟ شكون اللي تيدير القران؟ يديروا قران، هادو كاع سحارات، كاع يديروا القران داخل الروقاره. وراه الله هذا مسخر بيا. كيف الله هذا عنده 99؟ هذوك مشعوذين هذوك. الله عنده 99 اسم، يمد لي من يحب وينحي لي من يحب. هذوك وراي العداله، هنا كاين عداله. هذوك خارجين على طريق الله سبحانه وتعالى. اسمع اسمع، قريت الكتاب هذاك مليح، درسته مليح. هذاك الكتاب درسته بعقلي، ماشي درسته يعني نسمع اللحن برك. ندرس هذاك الكتاب، درسته بعقلي، درسته bien comme il faut. فهمت بلي فيه الكذب وفيه الصح، فيه الصح، ماشي ما فيهش. واش القران؟ القران فيه القران الكذب. كله صحيح. لا، فيه الكذب كله. وفيه الصح. لا لا. اعطيني شي حاجه. فيه الكذب. شنو فيه هو اللي الكذب. فيه الكذب؟ شنو؟ الزاني والزانيه كذب، ما كاش منها كذب. هاو اللي واضح، الشمس على ولات حمراء على جالي، الشمس جمرت والقمر تجمر على جالي. هذاك الصبر اللي صبرته طول حياتي يديروا. تصلي ولا ما تتصلي؟ ما نصليش انا، ما نصليش. الصلاه ما نفعتني حتى، جابت لي غير المشاكل. الصلاه جابت لي غير الارهاب. الارهاب يصدم لي الدار، ارهاب يصدم لي الدار. واش نصلي؟ ارهاب يصدم لي، بولحيه يصدم للدار. كيف؟ استغفر الله، بولحيه ارهابي منافق كافر يصدم لي الدار. دابا حنا في واحد الديانه اللي هي اسلاميه، كاين الله سبحانه وتعالى، كاين كاين الرسول. الله، الله قبل في وقت مضى ما كانش exister الاسم تاعو في الامريكان. الى تعرف القانون وتعرف الصح، ما كانش exister الاسم تاعو في الامريكان، في الولايات المتحده الامريكيه ما كانش يعرفوا واش معناتها الله. ممكن يسمعوا به، كان زوج كتب سماويه برك كانوا يهضروا بهم، التوراة والانجيل بالك، ولا مانيش عارف، شي حاجه كيما هكا. هذوك الكتب اللي جبدهم ترامب ما نعرف وين باو شنو. كاين القران، حنا تنامنوا بالقران، بالرسول. على بالي القران فيه الصح وفيه الكذب، قلت لا لك. كلشي صحيح، كلشي صحيح. يا الايه 113 رجعوها 112، كيف كل شيء صحيح؟ وقالت تيحرفوا تيحرفوا. خلاص خلاص، وما هم بضارين به من احد الا باذن الله. انا ضروني، انا ضروني باذن من؟ باذن من؟ باذني. اسمع، كاين شي حويجه. اسمع، نعرف القران مليح، ما تجيش تخربطها لي في راسي. انا ريحت مع ناس قالوا لي الطفله، قالوا لي الطفله، قال ريحت مع ناس des gendarmes في غردايه، قالوا لي الطفله تنسى خالقها وما تنساش نياكها. واش معناتها هذا ال message؟ واش معناتها؟ قدامك اخويا الدري، هاد السيد هذا تقتلوه صاحبي، شي ضربوه، شي ضربوه اللي شي هذا شتو اللي شتو تير عليا. هذا oui، علاش تيضربوه؟ علاش؟ هذا شي شيروا عليه bloc بحجره. هذا شي تير عليا. ضربوه. مازال ما برد. علاش تيشيروا عليه؟ هكاك واحد النهار شد واحد الدري صغير عاوتاني، غتخسر مع هذاك البراو الصغير، غتخسر مع هذا الهضره. هذا هو شدو بقى يشف عليه. ضربوه. اه. وهذاك الطفل الصغير تلقاه الماني تاعي، حاشاك. ايه دوخ دوخ، تعيا تعيا. والله ما شاف الدراري اللي راهم يدوروا، نتخاطر معاك، كون ندير لهم les analyses كاع تلقاهم الماني تاعي. ولادك؟ اه، كاع ولادي. كيفاش فيهم؟ كي درتي لهم انت؟ ايه normal، انت تشوف شي بورنو في التلفزيون في الدار، قاعد مع راسك ضارب بيرات ولا شي حاجه، انت تكفت تجيبها في يدك تقول هادو عرب، تروح تقصر مع شي مدامه يطيح عليك الارهاب، يقول لك ممنوع زاني وزانية ممنوع، احنا عندنا الله، عندنا كذا وكذا. فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ تمنيك نعرفه انا وراه الزواج وراه. تيضربوه هنا، تيضربوه هنا. ضربوه اخو، شي كل عساد السيد هذا. ويلي. اه اخو. وزيد. اش تقولوا له كاع انسان هو ما هو ما لقاك بغا. جيت قهوه تداوس وش.